بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هاو nouveau produit هذا تما gommage جاي يدير رغوه pour le corps parce que فيه بارفان، حاجة فيها بارفان ما نديرهاش في الوجه، حاجة لازم تكونوا عارفينها. Alors gommage بزاف جاي crème، en plus كي ديروا الماء يدير الرغوه. Voilà donc كيما راكم تشوفوا، شوفوا جاي crémeux وما en plus ما يخليش les traces تاع الزيت في le corps تاعكم. Donc مرحبا بكم، اللي حبت تقول لي باش ندير لها. Alors بلا ما نهضروا على فوائد ال gommage وتقشير وهادو صوالح، نتوما راكو عارفين. كيما راكو تشوفوا هنا راه crémeux، دروك درت له شوية ماء ورجعت، راكو تشوفوا يدير واحد الرغوه. Alors منه gommage منه صابون. Donc سلام.